اسالك. يلا. ما قدرت اخفي. سالوني، نفسيتي طيبة، اختار لك السؤال القوي. فنان اشتغلت فنانة او فنان اشتغلت وياهم وما تحبهم. فرضتها عليك، يعني شلون فرضوها عليك من ظروف؟ فرضتها. اياد راضي ما احبه. هاي زين، هاي هاي زين ابو رضا، انت تعرف يعني. لا هو ما اكل اني، فانت اصدقائي اجيب براحتي. فنانة من تعطيني اسم؟ انا حسين. طبعا الف تحية، كل اسماء لي، كل اسماء كبيرة ومحترمه وكل اصدقائنا. هسه القفله الي.